حكاية عن شاعر يمني مبدع خزن القات ثم حلق به الخيال، فحكم العالم لمدة ساعتين، حرر فيها القدس واتخذ قرارات عديدة. قال في شعره: مضغت القات بعضا من نهاري مع صديقي عثمان الذماري، فما أن سار من وقتي قليل إذ الشعب يهتف باختياري، ونادوني أميرا رغم فقري، وأهدوني الحراسة والجواري. صعدت العرش والوزراء حولي، وأصحاب الفخامة عن يساري، فألزمت الرياح تهب شرقا لتحملني إلى دول الجوار، وأغلقت الحدود وكل شبر، وأنقذت البلاد من الدمار. ومن بعد الأمان ذهبت غربا ولم أرجع قليلا عن قراري، وقوات التحالف طوع أمري أوجهها فتعمل باختياري. جعلت الهند قاعدة لحرب، وأرض الترك صرحا للحوار. حكمت على جيوش الغرب قتلا، وأسبيت النساء مع الذراري. قهرت الفرس والرومان قهرا، وطوقنا عليهم بالحصار. ومن باريس أصدرنا قرارا بتجميد الموانئ والبحار. أخذت بايدن معبوتا قصرا، وبنيامين أسرع بالفرار. جعلت الروس ترجو أي حل، وأمريكا تطالب بالحوار. فتحنا القدس في عز وفخر، وأجلينا اليهود إلى البراري، وصلينا بها ظهرا وعصرا، وكبرنا بهذا الانتصار. وحوطنا على الأقصى بسور، وطهرناه من رجس وعار. ومن ثم اتجهنا في شموخ لتطوير وأحداث حضاري. أعدنا الشام للإسلام فخرا، مقر الحكم والسوق التجاري. وفي بغداد شيدنا قصورا، وعاد اللاجئون إلى الديار. ومن صنعاء أصدرنا بيانا ودستورا لتوجيه القرار. ولما أن رميت القات ليلا، وناديت الحراسة والجواري إلي بالعشاء، فما مجيب ولم ألقى سوى ذاك الذمار. إنسان نبيل، حتى عندما حلق به الخيال فكر في العرب وفي الحلم العربي.